واحنا بنتكلم لو في اي حد عنده سؤال او استفسار يرفع ايده وهنتناقش، مفيش اي مشكله. Writing a scientific paper. قبل ما نبتدي نكتب في scientific paper لازم نتكلم عن اللاب نوت بوك كشكول الشغل بتاعنا. فاحنا كلنا كده قبل ما نبتدي نشتغل نبتدي نعرف ايه اساسيات اللاب نوت بوك. اللاب نوت بوك ده كشكول الشغل، الكشكول اللي مكتوب فيه كل التفاصيل المميتة لكل حاجة احنا بنعملها. كل الكيميكالز والرياجنتس اللي احنا استعملناهم اسمهم الكامل سواء كان جينيريك اند كيميكال والمانيفاكتشرر. احنا لما نيجي نكتب الرسالة بعد كده في تيبل كبير كده الماتيريالز يوزد ان ستادي، كل البيانات دي بتتحط فيه، فبتبقى اسهل بكتير والمادة لسه عندي والإزازة لسه موجودة عندي إن أنا أكتب البيانات دي بدل ما أخلص المادة وأرميها وأرجع تاني أدور هي كانت إيه وماركة إيه وهكذا. إذا كنا بنحضر ستوك سوليوشنز لازم أكتب بكل الستوك سوليوشنز هي إيه، إزاي حضرته أولاً بكل التفاصيل stirring, heating, pH adjustment وهكذا. والconcentrated glycol did adjust pH إذا كان في incubation time, autoclaving time وهكذا. الحاجات دي كلها احنا بالوقت بننساها. أنا لو عملت حاجة ممكن هاجي بعد شهر بعد شهرين بالنا مشغول بنعمل كذا حاجة، التفاصيل دي بننساها. وهاجي بعد مثلا 3 شهور 4 شهور عايز أعيد الخطوة هلاقي نفسي مش عارفة. أو السولوشن باظ علشان كان في heating step نسيت أعملها. الستبس ودي تبقى يعني كل التفاصيل، يعني حطيت 5 مايكروليتر من كذا الى 450 مايكروليتر من كذا، then next 5 vortexing for كذا second, then incubated at كذا for this time. لان اي piece of detail يعني مثلا حته الفورتكسينج دي لو ما عملناهاش او نسيناها ممكن كل البريباريشن او كل الرياكشن او كل حاجه تبوظ علشان سلايد ديتيل زي دي نسيناها. فلازم كل ديتيل تتكتب. هي اي نعم واحنا بنكتب كده بنبقى قاعدين زهقانين، طب وانا عملت ده بعمل البروسيجر دي كذا مره مش هنساها، لا بننسى. هتيجي بعد 2 أو 3 سنين شغل واحنا بنكتب الميثودز هنلاقي نفسنا نسينا كل التفاصيل دي، فلازم تبقى مكتوب. اللاب نوت بوك برضه لازم يبقى فيه detailed explanation of how all equipment was operated. عملت centrifugation عند سرعة كذا عند درجة حرارة كذا. إذا كنت بشتغل بجهاز كبير زي HPLC أو إيلايزا لازم كل التفاصيل وكل الخطوات تبقى مكتوبة برضه علشان إحنا بننسى. أثناء ما إحنا بنشتغل نعمل الفيجرز والتيبلز وإحنا بنشتغل. منستناش للآخر خالص. ونطبعهم ونلزقهم في اللاب نوت بوك كمان. ودي مهمة ليه؟ أنا كل حاجة بعمل لها ريبليكيشن، بعمل لها ريبليكيشن على الأقل 3 مرات. أنا لو عملت الإكسبيرمنت وفي نفسها في وقتها في يومها حسبت المينز، حسبت الستاندرد ايرورز، حسبت الستاندرد ديفيشنز، لو لقيت إن الستاندرد ديفيشن كبير قوي، لقيت إن الستاندرد ايرور كبير قوي، بالمرة واحنا فيها واحنا في المعمل والأجهزة موجودة والكيماويات متوفرة وكل حاجة موجودة أعيد التجربة دي تاني على طول. لو استنيت للآخر خالص ممكن كنت خلاص طلعت من المعمل والكيماويات خلصت، أو كنت بشتغل بجهاز عند دكتور تاني في معمل تاني والجهاز ده ما بقاش متاح. الكلام جميل جدا. If you discuss your results and figures routinely with other coworkers, all gaps in knowledge are discovered this way. في نقط معينة ممكن أنا مبقاش أخد بالي منها خالص، أنا مفكرة إن كل حاجة كده واضحة وأجي أتكلم عن الريزلتس بتاعتي مع حد تاني ويقول بس على فكرة علشان توصل للكونكلوجن دي الاكسبيرمنت دي مش كفاية، لازم تعملي كذا وكذا وكذا. أنا لوحدي مش هيلقط الحاجات اللي هي فايتة علينا. ممكن يكون إحنا كلنا في المعمل مش أخدين بالنا من النقطة الفايتة دي، بس يجي حد من بره المطبخ كده زي ما بيقولوا هيقول بس علشان تقول الكونكلوجن ده من الاكسبيرمنت دي لازم تزود دي او لازم تزود الداتا بوينت دي او لازم تضيف الاكسبيرمنت دي. فالادفايس دي ناخدها من كوليج بدل ما نعمل البيبر ويقولها لنا الريفيو. And it's a great idea to present data routinely in lab meetings. وده في قسم الأدوية والسموم أعتقد بيعملوا كده أسبوعيا في lab meeting. اللاب meeting هو إيه؟ الطالب
البوست جراديويت ستودنت اللي بيشتغل بيعرض كل نتائجه اللي وصل لها لغايه اشتغلنا وكتبنا اللاب نوت بوكس وخلصنا كل حاجه. هنبتدي نكتب امتى؟ نبتدي نكتب من الاول خالص واثناء ما احنا بنشتغل، ما نستناش للاخر. الكتابه بتاخد وقت، والافضل كمان ايه، كل الناس هتقول اكتب حته وسيبها اقفل عليها كده 3-4 ايام اسبوع وارجع اقراها تاني. غالبا مش هيعجبك كل اللي كتبته وهترجع تكتبه من اول وجديد. Writing as the work proceeds also reveals gaps in knowledge that need to be filled experimentally. زي ما قلنا برضو واحنا وانا بشتغل الريزلتس بتاعتي كلها في ارقام، انا مش عارفه الارقام دي لو هي تابيوليتد هيبقى شكلها ايه، الترندز شكلها ايه. طول ما انا بكتب بعمل الفيجرز بعمل التيبلز وبكتب بعلق عليها هيبان وانا بكتب ده انا محتاجه علشان اوصل للكونكلوجن دي ازود الخطوه دي، او لازم ازود التايم بوينت دي، او الانكيوبيشن تايم الساعتين ما كفاش لازم ازوده. الحاجات دي اما تتعمل من الاول واحنا لسه في المعمل ولابسين البلاطي والكيماويات متوفره والاجهزه متوفره، الحاجات دي مهمه جدا. بقى فيها كل الاجزاء دي. اول حاجه فيها تايتل عنوان طبعا، وبعدين في الابستراكت اللي هو هدفه what was done in a nutshell باختصار كده، باختصار كبير جدا. Introduction identifies the problem that is being addressed. هو اساس البحث العلمي كله ان انا عندي مشكله او عندي عايزين نكتشفها، فالهدف من البحث ده ان هو يا اما بيحل المشكله دي او بيملى الفراغ العلمي او الجاب النوليدج ده. وده was found out. The discussion describes what this means and if or not the problem was solved. ومش شرط يكون the problem doesn't have to be solved. هي مشكلة كبيرة قوي، بس أنا البحث اللي عملته حل يعني أو جاوب على بعض الأجزاء فيه. مش المشروع ما لازم نعرف جهة التمويل، وإذا كان في حد ساعدني في الديزاين بتاع الاكسبيرمنتس أو الكارينج أوت البرفورمانس بتاع الاكسبيرمنتس لازم برضو نشكر. Whose work did I refer to؟ ده في الريفرنسز، وفي بعض الأحوال بيبقى للبيبر ولكنها بتبقى موجودة for reference. احنا دلوقتي هنبتدي نكتب علشان نشجع نفسنا نبتدي نكتب الحاجات السهلة، الحتت السهلة، لأن الكتابة هي يعني مش سهلة ومش صعبة. فنبتدي أسهل حاجة في أي بيبر الميثودز، لأن بكتب الاكسبيرمنتس اللي أنا عملتها ما فيهاش فن، ما فيهاش أي حاجة جديدة. وبعد كده نكتب الريزلتس دي الداتا اللي انا وصلت لها برضو ما فيهاش فن، يعني هي انا عملت الميثودز الاكسبيرمنتس الداتا بتاعتي اهي. اول درافت نكتبها ما نشيلش هم اللغه والجرامر والستايل والفيجرتيف ايفكتس والحاجات دي، ما نشيلش همها قوي. بيكون الفوكس بتاعنا في اول درافت البرزنتيشن، الريزلتس والاكسبلانيشن بتاعت الريزلتس. بقى كل حاجه صعبه لاني بحاول اعمل كذا حاجه في نفس الوقت، لا نعمل حاجه خطوه خطوه. اهم حاجه الماتيريال، اكتب الماتيريال وبعد كده بقى اركز في البرزنتيشن والجرامر والانجليش وهكذا. التايتل والابستراكت حطاهم مع بعض because the title and the abstract is the first thing everyone reads of the paper and it may be the only thing people read. في طالب بيعمل literature review بيدور على يقرا الابستراكت، ممكن ما يخشش في التفاصيل، ما دام لقى المعلومات او البيانات اللي هو عايزها في الابستراكت مش هيقرا البيبر كلها. نفس الحكايه اذا كان في حد قاعد في البيت وما عندوش سبسكريبشن، علشان ادخل على الفول تكست بتاعت مجلات كتير لازم نبقى احنا مشتركين. ملياش اكسس للفول تكست، انا هقرا الابستراكت بس وهقرا التايتل بس. علشان كده لازم التايتل والابستراكت يبقوا مكتوبين كويس جدا. وعادة الابستراكت هو ملخص، وزي اي ملخص بنكتبه في الاخر خالص، اخر حاجة. وده بيحصل في تقريبا 99% من المرات. ان ده بحث، انا ما اقدرش، انا بتوقع ان الريزلتس هتبقى كده، بس there's no way to anticipate the results of scientific research. في العنوان we have to، واحنا بندور على ابحاث في جوجل سكولر او في باب ميد بنحط keywords، بندور على keywords.
اللي بيعمله جوجل سكولر وباب ماد انه بيدور على الكي ووردز دي في التايتل اولا وبعدين في الابستراكت ممكن، واذا كانت المجله ليها كي ووردز برضه بيدور عليه. فلازم نختار الكي ووردز دي كويس جدا. اذا كنت انا بعمل الستادي او البحث على مولكيول معين، جين او بروتين او ديزيز معين او ريسبونس معين، لازم ده يبقى موجود في التايتل. And the keyword must be present at the beginning of the title and not the end. على طول فورا. مثال ادي title هنا في الاول. The effect of the calcium peeing on blood pressure, heart rate, working capacity, plasma renin activity, plasma angiotensin 2, urinary catecholamines and aldosterone in patients with essential hypertension. ايه رأيكم التايتل ده كويس ولا لا؟ هو طويل جدا اولا، يعني على ما وصلنا للاخر كنا زهقنا. والكي وورد اللي هو essential hypertension ده موجود في الاخر خالص، اللي ممكن قوي حد وهو بيقرا التايتل ده في سيرش انجن يوصل لغايه السطر الثاني ويزهق وما يكملش. نعمل ايه؟ نحط الاسينشال هايبرتنشن في الاول. يبقى كده اي حد بيدور على ابحاث عن اسينشال هايبرتنشن خلاص كده جذبنا انتباهه، هيكمل بقى هيقرا بقيه التايتل وهيقرا الابستراكت، وبعدين نكمل the effect of calcium philodipine on blood pressure, heart rate, working capacity and so on. يعني المعلومات الاساسيه تبقى موجودة في الأول خالص. أبداً إلا إذا كانت abbreviations يعني مشهورة والناس كلها عارفاها زي DNA أو RNA. ده بعض editors كتير قوي حتى بيقولوا لازم تكتب PCR، اكتب polymerase chain reaction. إذا كنت بشتغل على disease the name has to be written in full، essential hypertension كامل، diabetes mellitus type 1 كامل، ما نكتبش type 1 DDM، type 2 diabetes mellitus، مفيش أي اختصارات. ولو في أي organisms بكتيريا نباتات ليهم اللاتين نيم بتاعهم زي إشيريشيا كولاي مثلا أو كروكس ساتايفا، يتكتب الجينس والسبيسيز برضو كامل، ما نكتبش إي كولاي. حتى لو الناس كلها عارفة إي كولاي إشيريشيا كولاي، بس لازم في العنوان الاسم الكامل يتكتب. The abstract أو بعض البيبرز بيسموها summary. It summarizes in 200 to 300 words, which is just about one paragraph, نص صفحة تقريبا, the major aspects of the paper in the following sequence. The question or questions that were investigated from the introduction. The experimental design and methods, دي بنجيبها من الميثودز. The major findings and not all the findings, including key quantitative results or patterns, دي بتتجاب من results. And a brief summary or interpretation of the results ودي بتبقى discussion. والدiscussion وراجعناهم ونقحناهم وخلاص وصلنا للفاينل فيرجن بتاعتها، ساعتها نبتدي نكتب الابستراكت. The purpose of the paper must be stated clearly in the first or second sentence. ما نتكلمش كتير، نخش في الموضوع على طول. The basic study design should be stated without going into excessive details. يعني نقول إن ده كان مثلا control study أو فصلنا by HPLC، مش هنشرح تفاصيل ال HPLC طبعا. Report only the key results which answer the questions asked. مش هنحط كل ال results extensive background information. ممكن نقضي ربع أو تلت الابستراكت بنتكلم عن الباك جراوند، ده مش مطلوب، نخش على طول في الريزلتس. الابستراكتس ما بيبقاش فيه abbreviations ولا references أو citations للليترشر. طبعا لازم يتراجع كويس عشان ما يبقاش فيه fragments or incomplete sentences، وما يبقاش فيه references لا لفيجرز ولا لتيبلز ولا لأي حاجة جوه البيبر، علشان زي ما قلنا الابستراكت والتايتل ده ممكن يكون الحاجه الوحيده السيرشر او الساينتست بيقراه في البيبر. هو ممكن يكون ما عندوش اكسس للفول تكست بتاعت البيبر، فمش هيقدر يشوف